كوندور ولا قدور، اعظم هاتف في الكون في نظر مولاه. عندهم كوندور تلقاه انسان مقلق، تلقاه انسان مقلق وعنده العصبية ونسبه الكلام الفاحش مرتفعة. كي تكسر له الكوندور impossible يشري تليفون من نوعية واحدة اخرى. بالنسبة ليه راهي وراثه، راهي تقاليد. كان عنده كوندور لازم يشري كوندور، ماشي كامل بصح الاغلبية يسمعوا الراي ومن جماعة نميلو ما نطيحوش، و90% يقراو gestion و impossible تقنعوا كاين هاتف افضل من كوندور. واكدوا لي اللي عندهم كوندور P6 Pro tellement ثقيل دير به الحديد normal. وعندهم نسبة صبر عالية. إذا كنتي en couple مع واحد عنده كوندور كوني مهنية باش يبقى معاك fidèle، التليفون تاعو بقى معاك 3 سنين fidèle، تما انتي jamais يطلقك. إذا لعبت فيه بابجي يتبلوكا وتكفر. أكدوا لي على مولاه كي يتهلاو في كوندور يديروا له la pochette، كيتمان هواوي، anti-choc سامسونج، خوه صغير في الدار وما يتهلاش فيه هكاك. دركا نهضروا على كوندور يترو ديمارا وحده يتبلوكا، كل 2 دقائق يقول لك ما كاش l'espace يتبلوكا، يسخن وحده يتبلوكا. من اهم المواصفات الجميلة تلقاه مكسر يمشي، تخبطو في الحيط يمشي، وهو الشيكور تاع la batterie، تخدم به نهار كامل وما تحلكش la batterie. اكدوا لي كي يسخن، يسخن اكثر من الشوفاج تاع الدار. كي واحد عنده ايفون ولا سامسونج يبعث لك ايموجي يخرجوا لك مربع مسكون ويتيليشارجي في les applications وحده، وكل شهر تفورماتيه. بصح حتى كوندور خبيث كي ما تسحقوش jamais تبلوكا، بصح نهار تحتاجو هذاك النهار يتبلوكا. با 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 راني شباب اليوم، اوا لازم تصور، ندخل سناب حبيت نتبلوكا لا بغيت زعما خلوني نبكي خلوني نحكي. وتليفون مسكون كون دور في الفيسبوك في امان الله حتى تلقى روحك في اليوتيوب. علاش تدخل اليوتيوب وحده؟ حبيت ندخل اليوتيوب لا بغيت زعما. واكد لك كي تيليشارجي عفسه وما تلقاهاش في التليفون، وتلقى stockage تاعو دائما معمر، مولاه يطلع له 5000 تصويره، 800 غنية و400 فيديو و40 application، ومن بعد يقول لك علاه يتبلوكا. اللي عنده كوندور ما كاش اللي يكريسيه وما كاش اللي يسرق له تليفونه. اي حبس كيما راك، ارى التليفون هاك، عندك كوندور ومكسر. من وقتاش هو عندك؟ 4 سنين وعندي. شوف هذا الايفون غير كيما زليتو الواحد مدهولك، وهاك numéro ديالي كاش ما تسحق راني هنا. نعيشو غاية راك فاهم، malgré عندنا كوندور عايشين غاية راك فاهم. وما كاش اللي يقول لك ارى تليفون تصور كيما راك. طاقي كاع صحابك وصحاباتك في les commentaires، اذا تعرف واحد ولا وحده عندهم كوندور طاقيهم في les commentaires. وما تنساش تابونيني باش يلحقك جديد. هاوليك الانستغرام تاعي، abonner ولا غسيلي abonner. ادخل ال profil تاعي تلقى بزاف les vidéos راح يعجبوك، وما تنساش تابوني باش يلحقك جديد.